الله اكبر عليك. ايه دي الحلاوه دي؟ الله اكبر. عيش مع الحبيب، عيش يا اخي صلى الله عليه وسلم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول شيخ. ما زال الحديث موصول عن وصف محمد الرسول، حبه مدح وغنم، فليس يأتي القلب هم لمن يصلي على محمد. وجهه عين الكمال، جاهه عند ربه عال وغالي، صحبه خير الرجال بايع الهادي محمد. ما كان محمد، تجيب لغايه من اول ايه لغايه اخره. ما كان محمد ابا شيخ، حياة رسول الله. الله اكبر يا شيخ. احنا بس واحد الايه دي. النغمه الحشاني دي يا شيخ ايمن، انا النغمه دي. ايوه النغمه دي. ما كان نفس المقام ده، نفس الاداء، نفس المقام. الله اكبر يا شيخ. يا شيخ يلا وين معك الصوت؟ ما كان يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. خليك شمال شويه يا شيخ، شمالي. ما كان محمد الله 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 أبا أحد من رجالكم الله الله الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. نبي الله اكبر، ينصر دين ابوك اللي علمك يا اخي. الله اكبر يا شيخ. يا شيخ ادي سيدنا محمد حقه في المقامات كده والغنى الموسيقيه ده يا شيخ صلى الله عليه وسلم. خليك شمال. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. تقف عند الخاتم يا شيخ. الله اكبر عليك. جميل. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم. الله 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 الله. جميل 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 يا شيخ. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء بنه الكرد يا شيخ. الله اكبر عليك. هات يا شيخ. أيها الذين آمنوا
شيخ الشيخ مع الهنداوي هنا شيخ. واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوا بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. شيخ الله أكبر. وداعيا إلى وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع
الله اصبر زي ما انت على الهادي. ايوه يا شيخ. شمال احنا الله اكبر يا شيخ صلى الله عليه وسلم يا شيخ. صلى الله عليه وسلم. اسمع سيدنا خليك شمال يا شيخ. جميل جميل. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. توكل الله يا شيخ. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. خير الجزاء ويرضى عليك بدون العالمين. الله توكل الله يا شيخ. ولا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا يصلون على النبي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. الفاتحة. تقبل الله منكم وإن شاء الله أصلح الأعمال. اللهم تقبل محبنا ويوفيق عن الخير والعافية. سلام مولانا. الله يبارك لك يا خالد. عليك.